اسمي فاطمة وأنا من المغرب، وعشت أيضا في المغرب حتى بلغت 7 من عمري، ثم جئنا إلى هولندا وأصبحت يتيمة في سن 4. ماتت والدتي بسرطان الثدي، وكان لذلك تأثير كبير علي. لم يكن والدي جزءا من حياتي، لذلك لا أعرفه حقا. وعندما أتينا إلى هولندا عشنا معه لفترة من الوقت، لكن ذلك لم ينجح لأنه لم يتمكن من الاعتناء بنا، وكان علي أن أتعامل مع الإساءة العاطفية والإيذاء الجسدي، وكان لذلك تأثير كبير علي عندما كنت طفلة، لأنني شعرت باليتم في سن مبكر عندما كنت في 4 من عمري، وهذا الشعور لم يتركني أبدا. لقد كان علي دائما التنافس والقتال من أجل الحصول على مكان في هذه الحياة، وعندما كنت في 8 من عمري اضطررت إلى مغادرة المنزل، لأن الأمور في منزل والدي لم تكن تسير على ما يرام. لذلك ذهبت إلى دور رعاية مختلفة وعشت هناك، لأنه لم يكن هناك من يعتني بي وبأخواتي. لذلك شعرت بالكثير من الألم، وكثيرا ما سألت نفسي لماذا أمر بكل هذا؟ ولكن كان هناك دائما نوع معين من الأمل بداخلي، معتقدا أن كل شيء سيكون على ما يرام يوما ما. لقد علمت بالفعل أن الله كان يفعل شيئا ما وأعطاني الأمل. لذا في مراهقتي بدأت حقا بالبحث عن الله، ولم أكن أعرف أي إله أبحث عنه، لأني من خلفية إسلامية مغربية، وكان الله بالطبع هو الإله الذي عبده المغاربة واتبعوه. لذلك واصلت بحثي عن الإسلام، لكنني لم أتمكن من الالتزام بالقواعد. لقد وجدت أنها ثقيلة جدا ومخيفة جدا. إذا لم أفعل الأشياء بشكل صحيح تماما فسوف أذهب إلى الجحيم. لقد شعرت حقا أن الله بعيد جدا، لكنني دائما ما اختبرت ما كان لدي بالفعل عندما كنت فتاة صغيرة، وهو الأمل، وأن هناك ضوء في نهاية النفق. لذلك عرفت أن هناك المزيد، كنت أعرف حقا أن هناك المزيد، ثم بدأت بالبحث عنه في العصر الجديد. لذلك كان لدي الحجارة ومارست الريكي. لقد قمت بحفل آياهواسكا. فعلت كل هذه الأشياء بسبب الفراغ الذي شعرت به لملء هذا الفراغ. لقد أعطاني القليل من الرضا، لكني أقارنه بالذهاب إلى مطعم ماكدونالدز تأكل، وبعد فترة وجيزة تشعر بالجوع مرة أخرى، وبعد ذلك تحتاج إلى المزيد لتشعر بالشبع. عليك أن تتجاوز حدودك باستمرار. ولم يتوقف الأمر عند هذا الحد، لأنني شعرت بنقص الحب في حياتي. أنا فقط أتوق حقا إلى الحب. لقد بدأت أيضا في البحث عنه في الأشخاص الخطأ. العلاقات التي كانت لدي لم تكن على ما يرام. لقد شعرت دائما أنني صغيرة جدا ولست جيدة بما فيه الكفاية، وكان الجميع أفضل مني. لقد أثر ذلك كثيرا على هويتي وثقتي بنفسي. لذلك عندما كنت في أوائل العشرينات من عمري كنت وحيدة على قيد الحياة. أردت أن أكون شخصا آخر، ولم أكن أعرف من أنا. لم يكن لدي هوية، لم يكن لدي معايير وقيم أيضا. لقد فعلت فقط ما فعله الآخرون، لذلك فعلت ما كان على العالم أن يقدمه. خرجت للشرب، خرجت. لقد ارتبطت بالرجال الخطأ، الرجال الخطأ، لكن هذا لم يمنحني الإشباع الذي كنت أبحث عنه. لقد سرقت مني أشياء كثيرة منذ صغري. لقد غادرت بلدي، ولم يعد لدي أم ولا أب يعتني بي. بمفردي قليلا تم تسليمي إلى الغرباء، الأشخاص الذين اهتموا بي قليلا، لكن كان البقاء على قيد الحياة مستمرا، وكان ذلك الألم ببساطة لا يطاق، لكن الله كان يعمل بالفعل في حياتي. لقد فقدت وظيفتي وكنت عاطلة عن العمل في المنزل، وبعد ذلك بدأت أفكر بالفعل ماذا أريد أن أفعل الآن بحياتي. وبعد ذلك هدأت. لقد قلت وداعا للكحول، ولم أعد أريده بعد الآن. توقفت عن الذهاب إلى الحياة الليلية. لقد عشت حياة وحيدة للغاية، لكن تلك كانت اللحظة التي ميزني فيها الله. لقد كان يعدني لاجتماعنا، هكذا أرى الأمر.
حلمت أختي بيسوع، حلمت بأن ينتهي بها الأمر في الجحيم، وبعد ذلك في مرحلة معينة اقتربت منها الشياطين، فجاء إليها ملاك وقال: المسيح يأتي، المسيح يأتي. فرأت نورا شديد البياض أشرق عليها، وعرفت أنه يسوع، عرفت ذلك حتى بدون أن يخبرها أحد عن يسوع هذا. لقد عرفت من هو، أنه كان يسوع، لقد عرفت ذلك. فقال لها: أنا هو الحق وأنا الحياة، ويجب أن تتبعوني، يجب أن تتبعوا المسيحية. واستيقظت ثم شعرت بالحب الشديد الذي تركه بداخلها. أنا وأختي لدينا علاقة جيدة وقوية حقا، وقد اتصلت بي. قالت: يا فاطمة، المسيح يأتي، المسيح يأتي. فقلت: آسفة، ولكن ما هو المسيح؟ لم أكن أعرف حتى ماذا يعني المسيح. ثم قالت لي: حلمت بيسوع، نحن بحاجة إلى التركيز على المسيحية لأنه هو الحق. وبعد ذلك فكرت: حسنا، واو، كما يقول كل غير المؤمن تقريبا. قلت: خير لك، وأنا سعيدة لأنك وجدت شيئا، ولكن لم يكن لدي هذا اللقاء معه. وما أعرفه الآن هو أن العدو قادم ليسرق ويسرق ويدمر أيضا. لذلك سرق العدو تلك الخبرة التي مرت بها، وذلك الحلم الذي تلقته منه. لذلك عادت الحياة اليومية مرة أخرى. لقد واصلت حياتها مرة أخرى، ولكن كان الأمر دائما في مؤخرة ذهنها أن شيئا ما حدث لها. والشيء المميز هو أنني ذهبت في 5 مايو 2020 في نزهة على الأقدام، وبعد ذلك جاءت إلي امرأة تشبه أختي حقا، ونظرت إليها مثل: هل يمكن أن تكون أختي؟ لدي 4 أخوات وهي تشبه أختي الكبرى إلى حد كبير، لذا نظرت مرتين: هل يمكن أن تكون هي؟ وأعتقد أن هذا غريب لأنها لا تعيش في أوترخت. ونظرت إلي أيضا، وفي وقت ما ندهتني، قالت: مهلا مهلا. وفكرت: لماذا تندهني؟ ونظرت للوراء، وفي لحظة ما قالت لي: تعالي إلى هنا. وفكرت: ربما نسيت أو أسقطت شيئا ما. ثم قالت لي: إنني أختبر هذا في قلبي. يجب أن أخبرك أن يسوع يحبك، وأن لديه خطة عظيمة لك. ولقد وجدت ذلك مميزا جدا، لأنه من الواضح أنها لم تكن تعلم بشأن المحادثة التي أجريتها مع أختي، بشأن الحلم الذي رأته، حيث قال لها يسوع: سأعود عليك التركيز علي. ثم قلت: واو. وبالطبع لم أكن مشتركة مع يسوع، كنت لا أزال في العصر الجديد. وقلت لها: حسنا، هذا أمر مميز حقا. وبعدها سألتني: ما اسمك؟ فقلت: اسمي فاطمة. ثم قالت: لا يمكنك أن تكون جادة. وبدأت تقول لي أنه قبل أسبوع تم حثها على الصلاة من أجل شخص يدعى فاطمة، ويمكنها إثبات ذلك لأن لديها جماعة من النساء كانت تصلي معهم، وكانت تشعر بقوة في قلبها بالصلاة من أجل فاطمة معينة، وكيف يعمل الروح القدس. كانت تعرف بالضبط ما الذي ستخبرني به، وكانت تعرف ما كنت أبحث عنه، أنني كنت أبحث دائما عن الله. لقد بحثت عنه دائما. يمنحك الله دائما بواصلة للبحث عنه، لأنك تعلم أنه يجب أن يكون هناك المزيد في الحياة من هذا، لأنه كان لدي مثل هذا الفراغ بداخلي. ثم قالت لي أيضا: لقد جربت كل شيء بالفعل، لماذا لا تركزين على المسيحية؟ إذن لقد جربت كل شيء حقا، وكنت بالفعل منفتحة الذهن. لقد كنت منفتحة على أي شيء، أردت فقط معرفة الحقيقة. وبعد محادثة طويلة معها سلمت حياتي ليسوع. في تلك اللحظة رأيت في عينيها أن لديها ما لم يكن لدي. كانت لديها عيون مضيئة، وكانت تشع بالكثير من الحب والدفء. وشعرت واختبرت يسوع من خلالها، وفكرت فيما لديها: أريد ذلك أيضا، وهذا ما أريده أيضا. ليس لدي ما أخسره، أنا مكسورة بالفعل، أنا على قيد الحياة جسديا، لكن عاطفيا لم يبق مني شيء، لم يحدث فرقا كبيرا. فقد كنت قريبة جدا من نقطة الرغبة حقا في التوقف عن الحياة. لذا في تلك اللحظة في 5 مايو 2020 بذلت حياتي ليسوع،
ورجعت إلى البيت وملأني الروح القدس. لقد ملأني من روحه القدوس. لقد حل الروح القدس علي ولم أستطع أن أفعل شيئا سوى البكاء، لأنني شعرت أخيرا أنني في المنزل، وكأن ذراعيه أحاطت بي وقالت: مرحبا بك في البيت. وبعد ذلك قرأت في لوقا عن الابن الضال الذي عاد إلى البيت، وأن والده كان ينتظره، وأنه كان سعيدا جدا برؤيته. أنا جربت ذلك أيضا. لقد عدت إلى والدي وكان سعيدا جدا برؤيتي، وقد شعرت بذلك بشكل مكثف. لقد كنت أبحث عن ذلك طوال حياتي، وأخيرا عدت إلى المنزل. كل ما استطعت فعله في ذلك الأسبوع هو البكاء، وكل شيء خرج مني، كل الانكسار والبؤس الناجم عن الكثير من المعاناة التي كان علي أن أتحملها، كل ذلك خرج. كنت في البيت. لقد عدت إلى البيت ليسوع. لقد قبلني في عائلته، ولا داعي لمزيد من البحث. وتلك البوصلة والأمل الذي أعطاني إياه عندما كنت فتاة صغيرة اجتمعا معا. لقد كان لغزا من القطع التي اجتمعت معا، وما زلت على اتصال بتلك المرأة التي قادتني إلى يسوع. أنا ممتنة جدا لها لأنها تحدثت معي بشجاعة. لقد وصلت أخيرا إلى الحقيقة. أعطتني أيضا الكتاب المقدس، وبدأت في قراءة الكتاب المقدس. كل شيء جاء معا. لقد قارنت نفسي بالابن الضال وقلت لنفسي: هذا هو. وما يقوله الكتاب المقدس أيضا هو إنه مريح للغاية. إذا قرأت الكتاب المقدس وجعلته شخصيا للغاية فسيكون ذلك مريحا للغاية، لأنه يقول أيضا: تعالوا إلي يا جميع المتعبين والثقيلي الأحمال وأنا أريحكم، لأن نيري هين وحملي خفيف. ولا تسمع ذلك في أي مكان. ومهما كان الإيمان ومهما كان الدين، فإن هناك إلها يعزيك، وهذا يحبك، وأنه يمكنك أن تأتي إليه كما أنت، وأنك مقبول تماما. أنه ليس من الضروري أن تكون صالحا أولا لكي تأتي إليه، بل لكي تأتي إليه في انكسارك. هذا هو يسوع الصالح الذي نخدمه. هذا هو الرب الذي هو ربي. ثم بدأت بالفعل في التحقيق فيما اختبرته بعد أن قادتني تلك المرأة إلى يسوع. في بعض الأحيان بدأت أشك في نفسي: هل هذا حقيقي أم أنه غير حقيقي؟ لقد طغت علي كثيرا. أول شيء فعلته هو البحث في جوجل: هل هناك أيضا مسلمون سابقون تحولوا إلى المسيحية؟ ثم صادفت برنامجا تلفزيونيا حيث شاركت سميرة شهادتها، وكانت شهادتها مطابقة تقريبا لشهادتي، لأن ما عاشته هو بالضبط ما اختبرته أنا أيضا. ولقد حصلت على الكثير من الدعم من ذلك، وكنت أقول: حسنا، أنا لست مجنونة، هذا صحيح، يسوع موجود، ويسوع حقيقي ويعيش. لقد كشف عن نفسه لها تماما كما فعل معي. لذلك كان ذلك بمثابة تشجيع لي على الالتزام الكامل وتقديم كل ما لدي من أجله. يتعلق الأمر بالتحول الداخلي، وهذا أمر مميز جدا فيما يتعلق بتلك العلاقة الشخصية مع يسوع. أن إرادتك الحرة مهمة جدا، فهو يرغب في تنمية علاقة جميلة معك، علاقة شخصية. والآن لدي تلك العلاقة الشخصية. أنا أعتمد عليه كثيرا، أحتاجه كل يوم ولا أستطيع العيش بدونه، لأنني أدرك جيدا أن كل ما أنا عليه الآن أنا مدين له به حقا. إذا كنت أيضا تعاني من الفراغ وجربت كل ما تقدمه الحياة لتشعر بالسعادة وتشعر بالبهجة، كل الأشياء الدنيوية، لذا إذا كنت أيضا لا تستطيع أن تجد هذا الإنجاز، فأنا أريد حقا أن أدعوك لفتح قلبك ليسوع. اطلب منه أن يدخل حياتك. إذا كنت تعتقد أريد أن يحدث لي ما فعله لها أيضا، اعلم أن يسوع موجود من أجلك أيضا، ويأتي بكل محبته. فقط أدعوه، فقط قل: عزيزي الرب يسوع، تعال إلى قلبي، املأني بروحك القدوس، اغفر لي خطاياي، اغسلني وطهرني، حررنا. يا يسوع، أشكرك لأنك مت من أجلي، واملأني بروحك المقدسة. أنا مقتنع أنك إذا قلت هذا من قلبك فإنه سيكون هناك من أجلك،
وأنك ستختبر الحب الذي اختبرته، يريد أن يعطيك ذلك أيضا. إذا صليت هذه الصلاة قد تفترض أنه سيكشف لك عن نفسه بقوة، ولن تعود كما كنت مرة أخرى أبدا، لأن لمسة واحدة من يسوع لن تعود كما كنت مرة أخرى. آمين.